عسلامة، مرحبا بكم في كوجينة اليوم عندنا غرفة جديدة باش نحضروا مع بعضنا اون شارلوت رويال. الباز نتاعها اون جينواز سهلة باش نحضروها مع بعضنا، دي فramboises اي اون كريم ا باز دو شوكولا بلون. باش نبداو نحضروا لا جينواز، سهلة على الاخر البريباراسيون نتاع جينواز، ماحناش باش نستحقوا حاجة كبيرة، باش نستعملوا العظم. ناخذوا 4 عظمات، ناخذوا عليهم 125 غرام دو سكر، وتوا باش نقعدوا نركضوا بالكدا فيتيس ماكسيمال حتى لين لو ميلونج نتاعنا التريبل دو فوليوم. الميلونج نتاعنا نتاع السكر والعظم الى تريبلي دو فوليوم. تو باش نجيو نزيدو لا فارين، ايتاب تري امبورطونت، يلزم نغربلو الفرينه نتاعنا. سا نو بيرمي باش ندخلو برشا هواء في الجينواز. سؤال ديما يرجع عند العباد الكل، جينواز كيفاش نعملوها من غير خميره؟ نعملوها من غير خميره خاطر وقت نركضوا برشا الاصفر يدخل فيه برشا هواء، وان بليس كيف نغربلو الفرينه كيما هكا زيدا كيف ندخلوا فيها الهواء، هيك علاش ما نسحقوش خميره. توا نحركو ديليكاتمون، نحاولوا ما نطيحوش الميلونج نتاعنا، سينون لو فور يسخن من بكري، حطيتو à 180 degrés. وكان عندكم ان فور فونتيلي ما تنساوش تحطوا شالور تورنونت. ديما نعملو 8 في وسط الميلونج نتاعنا. راهو كان تطيحوه الجينواز نتاعكم ما تتنفخش. فوالا سي بون. خدينا البلا نتاعنا اللي باش ندخلوه للفور، حطيت فيه بابي كويسون. توا باش نحطو الميلونج لا بريباراسيون تاع الجينواز. الجينواز راهي ما تاخذش برشا وقت في الكويسون، 10 مينوت ماكسيموم تيب. توا on va l'étaler. نحاولوا باش يكون عندنا لا ميم ايبيسور من الشيلات الكل.
توا باش ندخلوا لي نواز نتاعنا تيب pendant 10 minutes في الفور بريشوفي. entre temps انا حضرت واحده اخرى وخليتها بردت. كالعاده ديما نستعملوا منديله نظيفه نحطوها في الماء سخون ولا ماء دافي، نعصروها بالكدا ونحطوا فوق منها جلواز نتاعنا اون لاغول. بعد ربع ساعه نجموا ندوروها. انا هذيا تو اليوم باش ناخذوا كونفيتور نتاع كارتاج، كونفيتور على فريز اليوم باش نستعملوا باش نحلها، وباش ندهن الجلواز نتاعي بالكونفيتور. ومن بعد on va la rouler. سينو انا اليوم استعملت كونفيتور نتاع فريز، نتوما تنجموا تحطوا اي نوع نتاع كونفيتور تحبوه، مي احنا اخترنا الفريز pour rester dans l'esprit des fruits des bois. خاطر من بعد on va décorer avec des framboises. توا نجمو نسكروها، ديما نحطوها في البابي كويسون pour pouvoir exercer هكا شويه فورس باش نسكروها وتشدلنا بالكدا. حتى كانت حلت لكم شويه يا با سوسي، ميسالش خاطر من بعد ماهيش باش تظهر نجمو تحطوها مرلوطه. انا هذيا باش نحطها au frais de préférence في الكونجيلاتور pendant 10 minutes juste le temps اللي نحضروا الكريم تاعنا اللي باش نستعملوها في وسط الجاتو. نتعداو للدوزيام بارتي دو لا ريسيت باش نحضروا لا كريم اللي باش نحطوها في وسط الشارلوت نتاعنا. باش ناخذوا ان بول، باش ناخذوا كريم ليكيد نتاع ديليس، entre temps انا من بكري خذيت شوكولا بلون ذوبتها في بان ماري، وخذيت كعبه قارص، خذيت الجو نتاعها وحطيت فيها جيلاتين بعد ما سخناه بيان سور. ولهنا عندنا لو زيز دان سيترون. الكريم تاعنا on va la parfumer au citron. Le citron il se marie super bien مع الفramboise. En plus ça nous permet d'avoir un dessert très frais. استعملت واحدة ونص. الكريم تاعنا يلزمها تكون باردة خاطر باش نركضوها. نوريكم التكستور نتاع الكريم. اون فيت مازالت جاريه شويه كيما هكا، اما ما يقلقش خاطر باش نحطوا فيها شوكولا بلون راهو بعد كيف ندخلوها او فري يلفيج مره اخرى ويخلي الكريم تاعنا تشد روحها. وان بليس عندنا جيلاتين ما نسيوش لو زيست نتاع سيترون. توا نحركو مالها ضربة فيت في بالباتور سي بلو رابيد.
Et on réserve de côté le temps اللي نحضروا الجينواز نتاعنا باش نحطوها في المول. انا من بكري كالعاده حضرت المول باش نستعملوا ان مول مانكي ولا اللي فيه لي باروا كيما هكا اموفيبل هذوما يتحلوا. هذا المول نتاع تشيز كيك كالعاده حطينا دو بابي كويسون وحطينا لو غودويد واللي ما عندوش غودويد يحط دو بابي كويسون كيف في الجناب. وخذينا باش نمدوا توا الجينواز نتاعنا من الكونجيلاتور. شنو باش نعملوا لها نحلوها et on va détailler des cercles. قصوها كيما هكا. فوالا حضروا دي رونديل كيما هكا. هذوما باش نحطوهم في لي باروا نتاع المول نتاعنا. نقصوهم sur une épaisseur de 1 cm, pas plus. وهذوما باش يكونوا لنا لو فون دو غاتو ولا جناب الزوز. توا باش نبداو المونتاج نتاعنا. ناخذوا بالوحده ونحطوهم كعبه بجناب الاخرى في الجناب نتاع المول نتاعنا. كيف نكملوا نعملوا الدوره ندوروا دوره كامله. الباقي نحطوه في الفوق نتاع الجاتو. ناخذوا كعبه صغيره باش نكملوا نسكروا بها. والباقي نحطوه في الفوق. كعبات اللي مش مزيانين نحطوهم اللوطه. تو بعد ما كملنا لو تور نتاع المول نتاعنا باش ناخذوا الكريم اللي حضرناها وباش نصبوها في الفون نتاع شارلوت. انا لهنا الكونتيتي هذه تنجم تعمل لي حتى كعبه اخرى. مازالت عندنا واحده جينواز واحده اخرى في الفور كي تخرج نكمل بها ان دوزيام غاتو. هذه توا باش ندخلوها للكونجيلاتور تشد روحها ابوبخي ساعه ومن بعد نرجعوا نمشيو فاصل ونرجعوا باش نكملوا لا ديرنيير بارتي دو لا روسيت ونوريكم لو مونتاج لا ديكوراسيون. رجعنا لكم بعد الفاصل باش نكملوا لا توت ديرنيير ايتاب دو لا روسيت. on va passer à la décoration. انا كالعاده نحطها ترتاح 4 سوايع وبيان سور حضرت واحده اخرى باش نقعدوش نستنيو فيهم. باش نحط دي بيستاش سي فاكولتاتيف تنجموا تحطوا حتى شيء. سينو انا لهنا خذيت عندي اون جولي دو فramboise سهله على الاخر الغوسيت. تاخذوا لي فramboise نتاعكم طيبوهم في شويه سكر وشويه قارص تحطوهم فوق الغاز تحطها تغلي من بعد تصفيوها في صفيه. بعد ما تصفيوها تنجموا تزيدوا تفوحوها بشويه ماء ورد وتحطوا فيها شويه جيلاتين بيان سور باش من بعد كيف تيبس تشد روحها. لويش عملنا هكايا؟ عملنا هكا باسكو اليوم اون فا فارسير لي فramboise نتاعنا هذوما باش نعبيوهم بالجولي.
كيما هكا. بنا ما نحكي لكمش، هذوما بعد دخلوهم في الفريجيدير، شد روحها كيف. والمطعم ما نحكي لكمش، دي فramboises farcies à la gelée de framboise. توسعوا بالكم يلزمها شويه وسع بالك هاو. اللي ما عندوش وسع بال جوست يحط لي فramboises بحذا بعضهم وكهو. كملنا توا عبينا لي فramboises نتاعنا الكل. باش نزيدو كلكو بيستاش. خديت لهنا دي شوكولا نوار وباش ناخذو كيلكو كروبو دو شوكولا بلون. فوالا كملنا لا ديكوراسيون تاعنا. توا dernière ligne droite, on va démouler le dessert. ناخذو le plat de présentation.
نصاوب لنا شويه في الديميلاج.